السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب النهاردة ان شاء الله في الانترا اتش دي خليجي كاسة شاشة عربية خليجي، فيها طبعا مالتي ميديا. تمام، وده الكاسيت بتاعها، ده كاسيت خليجي. تمام، ده الفريم اللي هيركب. الفريم بيجي معاه الفيش، يعمل حوالي 600 جنيه الفريم ده. تمام، نطلع كده الفريم، بيجي معاه الفيش. الفريم خلي بالكم، الفريم النظيف تلاقي معاه الفيش اهو. بص، مجموعة فيش، تفتح كده تطلع ادي الفريم، تلاقي الجودة بتاعت الفريم نظيفة كده، مفيهوش اي خرابيش او غلطات في التصنيع. تلاقيه عادل كده الفريم، وتلاقي معاه مجموعة فيش. دي وصلة الكاميرا. تمام، وعندنا وصلات تانية. دي وصلة الفيديو اوت والفيديو ان، وصلة سب ووفر، ووصلة جي ام، ودي وصلة الجي بي اس، واتنين فلاشة مع 2 مخرج فلاشة. تمام، ودي الفيشة. في فيشة بقى بتختلف، الفيشة بتاعت الخليجي غير الفيشة بتاعت المصري. ودي وصلة اريال. تمام، لو احتاجناها نركبها، ما احتاجناش خلاص. دي وصلة الشاشة بالوصلة بتاعت العربية، وده بفرة العربية. تمام، احنا فكينا الكاسيت اهو الوش، وادي الكاسيت عبارة عن سي دي وشرايط. طبعا مفيش كلام دلوقتي، لازم تجرب المالتي برضك زي ما قلنا، لازم تجرب المالتي قبل ما تفك اي حاجة، عشان ما يكونش مثلا لا قدر الله بايظ وصاحب عربية يقول لك لا ده انت اللي بوظته. فانت تجرب المالتي قبل ما تفك اي حاجة، لازم تعمل كده، تجرب المالتي، تطمن، تعلي وتوطي، تقدم وترجع. تمام، احنا فكينا الكاسيت اهو، بنفك فيه، فك ب4 مسامير. ودي كليبسات بنطلعها، وفكينا منه الهوايات والانتظار. تمام، فك كل حاجة منه، نطلع منه كل حاجة وحتى الساعة. وادي الكليبسات كمان بنحوشها عشان نركبها في الوش التاني. يبقى نفك الكليبسات، ونفك الانتظار والهوايات كل ده في الفريم. تمام، عشان يركبوا فين؟ في الفريم التاني. وهو الكليبس بيطلع معانا اهو، فاضل واحدة. نطلع الكليبس كده، احنا فضينا الفريم خالص القديم، وان شاء الله هيركب في الجديد. وادي الكاست اهو بنطلعه، وصلة بنحوشها ووصلة الفيشة. بص فيها الفيشة مختلفة ازاي. ده الكاسيت اهو، بص الفيشة مختلفة. الفيشة جاية بتاعت الاتش دي اللي هي في مصر، لكن الخليج مختلفة. بص الفيشة دي من دي هي مختلفة اهي. فاحنا نروح نجيب فيشة اختها بالظبط اهي، هي الفيشة، بس فيشة واحدة. دي تلات فيش في بعض. دي فيشة واحدة، الخليج بتبقى فيشة واحدة. تمام، وتركب على طول اهي. يعني دوكم بيبقوا 3 فيش بس لازقين في بعض، ال3 فيش محطوطين ورا بعض كده. لكن دي فيشة واحدة بالعرض بيضة عشان دي خليجي. تمام، جبناها الحمد لله وركبناها، وهنركب الفيشة
على الشاشة طبعا. ودي الشاشة اللي هتركب. الشاشة دي معقولة يا جماعة، على طول بركبها. دي الشاشة سعرها معقول وجميلة في شغلها بصراحة. شاشة محترمة، رامات 1 جيجا. الكاستات دي يا جماعة بالتجربة مش بالرامات. اجرب تمام خلاص تمام، مش تمام مش بجيبها خالص في فيديوهات. الشاشة دي محترمة وعملية وشغالة تمام، وعلى طول بركب منها لان سعرها معقول. واندرويد. شاشة رامات 1 جيجا ومساحة 16. اهي هي دي الشاشة. شاشة رامات 1 جيجا ومساحة 16. ادي الشاشة. طبعا لازم نجرب قبل ما نقفل في الفريم عشان لو فيها اي عيوب تتغير. تمام. كده احنا شغلناها اهي الحمد لله. طبعا دي الايقونات. التاتش حراري. تقفل. طبعا المالتي مش شغال، لازم هنظبط المالتي. نخش على ايه؟ نخش على السيتنج ونجيب ضبط برمجة الدريكسيون. ضبط برمجة الدريكسيون. تمام. قبل اي حاجة طبعا بنجيب اللغة نخليها عربي. بنخش على السيتنج ونظبط اللغة اهي. سحبناها فوق كده اللغة راحت عربي. نطلع بره بقى عشان ايه؟ نعرف نكمل باقي البرمجة. برمجة الطارة اهي. نبتدي بقى نسيستم الطارة مع الشاشة. نعلي ونعلي هنا اهو. نعمل بدء ونعلم. كده اشتغلت كده. التعليقة اشتغلت كده. والتوطية. موضوع سهل مش صعب خلي بالكم، بس هو عايز ايه؟ اللي يفهم بيريح طبعا. تمام. تعليق وتوطية وتقديم وترجيع والمود، وفي كتم صوت. تمام. كل ده بنشغله اهو. وبعد كده بندوس على الزرار الحتة الزرقاء اللي تحت دي ونعمل نهاية اهي. اوكي. تمام. كده اتعلموا. نطلع بره نجرب كده. لازم ندوس نهاية. ايوه اهي كده اشتغلت. كل شاشة ولها شغلها، حتى في ضبط الطارة برمجة الدركسيون كل شاشة ولها شغلها. بس فانا الواحد عشان بفضل الله يعني فاهم شوية، فبنتعامل يعني حتى لو عوقت فيها شوية لكن برضك بعملها الحمد لله. تمام. في بس زرار كده ما كناش عارفين نجاوب ازاي، لان اللغة حتى في العربي اللغة بتاعتهم غريبة شوية كده. يعني في كلمة اخرس يعني دي اللي هو كتم الصوت، مش زي لغتنا خالص يعني بصراحة. فايه هي اللي كانت معذباني شوية، بس جبناها الحمد لله بعد كده. كده احنا طمنا على الشاشة ان كل حاجة شغالة فيها. الدركسيون اهو، تعليق وتوطية وتقديم وترجيع وزر المود. تمام. لازم تطمن على الشاشة قبل ما تركب في الفريم عشان ما تركبش بعد كده تفك تاني. تطمن انها شغالة تمام، تمسكها وتروح حاططها في الفريم. احنا كده خلصنا خلاص، لقيناها تمام الشاشة وظبطنا فيها كل حاجة وجربنا كل حاجة. هنركبها فين؟ في الفريم بتاعها. تمام.
دي وصلة الكاميرا ووصلة الفلاشتين ووصلة سبوفر والفيديو اوت والفيديو ان، ووصلة مخادع طبعا اللي هي الفيديو اوت، ودي وصلة المخادع الخلفية اللي بتركب في الكراسي اللي هي في الظهر. تمام. كده احنا بنركب الشاشة مكانها اهي. يعني بصراحة الشاشات دي اللي هي رامات 1 جيجا دي من ساعة ما جت بصراحة ما شفتش ولا واحدة فيها عيب، الحمد لله. يعني شاشات محترمة وشغالة دغري، يعني مش بتهنج ولا مش قابلة الجيميل ولا الكلام ده، لا شغالة دغري، وبدخل الجيميل يشتغل معايا على طول. كده احنا ربطنا الشاشة اهي، ده الشكل النهائي للشاشة. تمام. بعد كده هنركب الهوايات، يعني بتدي الشاشة الأول بعد كده ركب الهوايات، عشان الهوايات لو ركبت قبل الشاشة ممكن تعكسني في ربط الشاشة، فاحنا بركب الهوايات. تمام. هي ركبنا واحدة، هي الهواية الواحدة فيها كليبسات، وبعد كده فيها 3 مسامير كل واحدة. تمام. وادي الهواية التانية بحاول نركب قدامكم كل حاجة اهو، عشان ايه تبقوا عارفين الحاجة بتركب ازاي. وادي الهواية التانية اهي بنركبها، هي فيها كليبسات، وبعد كده بعد ما تركب الكليبسات فيها 3 مسامير، تربط كل واحدة ب3 مسامير. تمام اهو. خلي بالكوا بقى، ساعات الفريم ممكن يبقى معاك شوية، عشان طبعا مش زي بتاع العربية الأصل طبعا، بس بيركب يعني معظمه بيركب معايا، ما فيش حاجة بتعكسني يعني. حتى لو في حاجة بتعكسني بعالجها يعني. بس والحمد لله هي ركبت اهي، وبعد كده نبتدي نربط كده احنا ركبنا المسامير بتاعة الهوايات. نبتدي بقى نجرب الشاشة. شايفين منظر الشاشة بقى ايه؟ نفتح الشاشة، شايفين منظر الكاسيت بشكله ايه اهو. تفتح كونتاك يفتح على طول، تقفل يقفل، في سرعة في الاستجابة. في الاول الكاسيت دي ما كانتش سريعة كده خالص. طبعا التاتش حراري. نروح بقى نخش على الكاميرا، نفك الفبرية بتاعت الشنطة. وادي الكاميرا اهي، كاميرا اصلية بتاعت العربية، مكتوب عليها الانترا من 2008 طبعا العربية دي. تمام. وده كابل الصورة وكابل الكهرباء. نبتدي بقى نركب الكاميرا. دي الشاشة من ورا اهي. تمام. دي الفبرية بتاعت الشنطة بنحوشها ونركب الكاميرا اهي، نركبها في المكان ده. بنحوش المسطرة دي، نركب الكاميرا في مكان لمبة النمرة، وبعد كده نقفل تاني اهو. بعد كده بنقفل تاني. بصوا التقفيل بقى يا جماعة، بصوا التقفيل ما بقاش فيه غلطة، عشان ده الشنطة مشغل، فممكن من بأقل حاجة واسهل حاجة الكابل يتقطع. وبصوا بيعدي منين؟ من الجنب على السقفية على طول، مش في الأرضية. أنا مفيش كابل كاميرا بعديه ولا سنسور بيعدي في الأرضية، لازم يعدي من الجنب على السقفية على طول، عشان ما يبقاش معرض للهرس، ممكن يتهرس الكابل تقطع الصورة. تمام. فاحنا بنخليه في السقفية عشان يبعد عن اي دوس بالرجلين. احنا كده بنقفل الفبرية تاني مكانها بعد ما خلصنا اهو الجنب الخلفي. نخلص جنب نقفل،
مفروض كده عشان ما تنساش حاجة، تخلص حاجة تقفلها على طول. اهو الكليبس بنركبه، نقفل الشنطة. بعد كده بنروح نكمل باقي الكابل لغاية ما يروح لغاية الكاسيت عن طريق سلفية. وادي كابلين الفلاش اهو حطيناهم في الدرج كده. احنا بنقفل الكاسيت تمام. نبتدي بقى نقفل الدرج عشان احنا طبعا فكيناه. شايفين يا جماعة الكاسيت؟ تفتح يفتح، تقفل يقفل على طول. نركب الكليبسات بتاع الدرج دي، حمالة الدرج ديت نركبها واحدة يمين واحدة شمال بعد ما نعدي الكابلات بتاع الفلاشة وكابل الجباس. ولازم كابل الجباس يركب في القايم عشان يجيب شبكة صح معاك. لازم يركب في القايم القداماني يمين او شمال كده. انا بجرب الدرج بعد ما خلصت اهو، نطمن نشوف الدرج فيه عيب بعد ما فكيناه وركبناه تاني ولا لا. وادي الشاشة معانا اهي تمام. نبتدي نجرب الكاميرا اهي. الكاميرا HD يا جماعة. انت بتحول التابلو تحويلة كاملة، بتغير شكل التابلو خالص. الشاشة بصراحة حتى لو مش شغالة بتغير شكل التابلو. يعني لو الشاشة مطفية يبقى شكل التابلو شياكة. وده هو الكاسيت فيه يوتيوب وجوجل كروم زي ما انت عايز. وعايز تنزل فيس ماسنجر براحتك، اللي انت عايزه تعمله عشان ده اندرويد مش عادي. كنا نحش البلاستيكية، قلت له استنى عشان خاطر بعد ما اخلص نبقى نحوشها تمام. وادي جوجل بلاي، دخلنا جوجل بلاي. الجهاز قبل الجيميل على طول تمام. اهو هو كده دخل على جوجل بلاي. تيجي تحدث، لازم تحدث اي حاجة. تيجي كده تكتب يوتيوب، في حاجة اسمها خدمات جوجل بلاي. دي اهم حاجة يا جماعة، خدمات جوجل بلاي لازم تحدث الاول عشان جوجل يسيستم الكاسيت على التحديث زي ما قلت لك قبل كده تمام. احنا كده بصوا هنكتب يوتيوب مش راضي يفتح اهو، شايفين؟ لازم تحدث الاول، تجيب تحديث التطبيقات تمام وتروح محدث اهو. اليوتيوب بيتحدث عشان كده ما كانش راضي يفتح، لان خدمات جوجل بلاي لسه ما اتحدثتش، فعشان كده ما كانش راضي يفتح اهو. كده فتح اهو اليوتيوب تمام. اهي القناة اهي، احنا كده بنألف في القناة. ودي الفيديوهات اهي. خلاص كده احنا اطمنا ان اليوتيوب شغال. نطلع برا تمام، نطلع برا ونشغل اي كليب اهو. طلعنا برا اهو، نشغل اي فيديو كده. احنا ممكن نخش على الخرائط بقى اهي. لازم تنزل الخرائط. وده الكاسيت ده ليه تحديث يا جماعة زي الموبايل بالظبط. ودي كانت الشاشة 9 بوصة في الانترا HD، رامات 1 جيجا ومساحة 16. كان معكم حمادة DJ.